السلام عليكم. أنا إبراهيم أبو العينين وأنت بتتفرج على كورس تعلم الجي إس من البداية إلى الاحتراف على قناة جي إس زون. عرفنا في الدرس اللي فات إيه هو الجي إس وأنواع البيانات وإزاي أقدر أمثل البيانات ديت في بيئة عمل الجي إس. موضوعنا الدرس ده هيكون على السكيل بار أو ما يعرف بمقياس الرسم. في البداية لازم نعرف إيه هي الخريطة. الخريطة هي صورة مصغرة لسطح الأرض في الطبيعة، يعني الخريطة بالظبط عاملة زي الصورة الفوتوغراف، فهي وسيلة سهلة وبسيطة بستطيع من خلالها التعرف على معالم سطح الأرض وتفاصيله بأسلوب ترميزي يعبر عن المكان على هيئة نقطة، والمسافة على هيئة خط، والإقليم على هيئة مساحة. وعرفنا الكلام ده في الدرس اللي فات. مش بس كده، لا، أنا ممكن أضيف بعض الظلال والألوان والتهشير لمعالم سطح الأرض على الخريطة عشان أظهر البعد الكمي والنوعي. وعلشان الخريطة هي صورة مصغرة لمعالم سطح الأرض، فهي بتترسم بمقياس رسم بيعبر عن النسبة بين الأبعاد على الخريطة وما يقابلها على الطبيعة. وعلشان كده مش معقول إن أنا ألاقي خريطة معلهاش مقياس رسمها أو ما يعرف بنسبة التصغير، لأن الخريطة في الحالة ديت بتكون بلا معنى أو مغزى ومش ممكن أبدا تكون مصدر للمعلومات. مقياس الرسم بيعبر عن النسبة بين الأبعاد على الخريطة وما يقابلها على الطبيعة. لو افترضنا إن أنا عندي طريق طوله على الطبيعة 10 كيلومتر، ورحت للخريطة وقست الطريق دوت لقيته طوله 10 سنتيمتر، معنى كده إن مقياس الرسم بتاع الخريطة ديت هو 10 سنتي إلى 10 كيلو، أو بمعنى تاني إن كل 10 كيلو في الطبيعة بيقابلهم 10 سنتي على الخريطة. طيب في كذا شكل لمقياس الرسم على الخريطة. إما أن يكون مقياس نصي وبتتكتب الجملة لفظية بالشكل ده كده، إن كل سنتيمتر على الخريطة بيساوي 10,000 سنتيمتر على الطبيعة. وإما أن يكون مقياس نسبي وبتتكتب النسبة الرقمية مباشرة 1/100,000. إما أن يكون مقياس خطي وبيكون على هيئة خط مستقيم مقسم إلى أقسام طولية متساوية بتعبر عن المسافة على الخريطة وما يقابلها على الطبيعة، زي الشكل اللي قدامنا ده كده. طيب لو أنا عندي خريطة على ورقة A4 عليها مقياس رسم، وجيت صورتها بمكنة تصوير على ورقة A3، طبعا مساحة الأشكال على الورقة هتختلف ويصبح مقياس الرسم غلط، لأن الطريق اللي كان طوله 10 سنتي على الورقة ال A4 أصبح طوله 20 سنتي على الورقة A3. وعشان نتجنب المشكلة ديت، أفضل مقياس للخريطة هو المقياس الخطي، لأن المقياس الخطي بيتغير حجمه بتغير حجم ورقة الطباعة. يعني لو في الصورة اللي عندنا ديت افترضنا إن المسافة ما بين الشرطة الأولى والشرطة التانية هي 1 سنتي، فال1 سنتي بيساوي 1 كيلو على الورقة ال A4. لو جيت على الورقة ال A3 وكانت المسافة ما بين الشرطة الأولى والشرطة التانية 2 سنتي، أيضا الطريق هيبقى مسافته 2 كيلو. إذا فالمقياس الخطي بيتغير حجمه بتغير حجم ورقة الطباعة، زيه زي ما المعالم على الخريطة بيتغير حجمها. لكن لو استخدمت المقياس النصي أو المقياس النسبي وجيت غيرت حجم الخريطة سواء كبرتها أو صغرتها، هتكون الخريطة غلط، لأن المقياس بتاعها هيكون غلط. إذا أنسب مقياس أقدر أستخدمه مع الخرايط هو المقياس الخطي. مقياس الرسم عندي بيعكس مدى التصغير اللي بتظهر عليه معالم سطح الأرض على الخريطة عندي. أضرب لكم مثال عشان نفهم كويس. دلوقتي أنا لو ماسك في إيدي خريطة وأنا واقف عند نقطة وعايز أروح لمكان معين، هبص على الخريطة هلاقي المسافة صغيرة، ممكن أمشيها من غير أعمل حساب لمقياس الرسم. بمجرد ما أبدأ إن أنا أمشي هكتشف إن المسافة على الخريطة كانت صغيرة بس على الطبيعة كبيرة جدا، وإن أنا كان لازم أركب وسيلة مواصلات توديني للمكان اللي أنا عايز أروحه دوت. لو أنا ماسك في إيدي خريطة لحوض البحر المتوسط، وبرضه لو ما عملتش حساب مقياس الرسم، أول ما أبص على الخريطة هلاقي إن البحر المتوسط حجمه صغير. هقول إيه ده، معقول إن البحر ده بتطل عليه دول زي مصر وليبيا وتونس والمغرب وإيطاليا وفرنسا وأسبانيا؟ في الحالة ديت مقياس الرسم بيكون غاية في الأهمية، لأنه بيقول لي النسبة بين الأبعاد على الخريطة وما يقابلها على الطبيعة، فبالتالي هقدر أعرف المسافة للمكان اللي أنا عايز أروحه قد إيه بالظبط على الطبيعة، وبالتالي كمان هعرف أقدر مساحة البحر المتوسط على الطبيعة كويس. عندي هنا نقطة بتقول إن الخرايط اللي مقياس رسمها صغير
بتغطي مساحة كبيرة وبتعرض المعالم بتفاصيل أصغر زي الصورة اللي على إيدينا اليمين. والخرايط اللي مقياس رسمها كبير بتغطي مساحة صغيرة وبتعرض المعالم بتفاصيل أكبر، وممكن كمان تكون قريبة من الشكل اللي موجود عليه في الطبيعة زي الصورة اللي على إيدينا الشمال. فكل ما مقياس رسم الخريطة بيصغر كل ما تفاصيل المعالم الصغيرة لسطح الأرض بتختفي. طيب بتصنف الخرائط حسب مقياس الرسم إلى 3 فئات: خرائط ذات مقياس رسم صغير زي الخرائط المليونية. يعني إيه خريطة مليونية؟ يعني الخرائط اللي مقياس رسمها 1/1,000,000 زي اللي في الصورة اللي قدامنا كده. وخرائط ذات مقياس رسم متوسط، وهي الخرائط المرسومة بمقياس رسم يتراوح بين 1/250,000 و1/25,000. الخرائط ذات مقياس رسم الكبير وهي الخرائط اللي مرسومة بمقياس رسم 1/20,000 فأكبر. نيجي للنقطة الأهم: لما أجي أرسم خريطة بواسطة برنامج من برامج الجايس، يفضل وأنا برسم أو بدخل البيانات المكانية إن أنا أكون واقف على مقياس رسم كبير زي أول صورة على يسار الشاشة، لأن ده بيديني الفرصة إن أعرض الخريطة بالمقياس اللي رسمتها عليه أو بمقياس أصغر منه عن طريق عمل تصغير للخريطة. طيب الخلاصة: مقياس الرسم من أهم عناصر الخريطة. ما ينفعش تكون في خريطة من غير مقياس رسم. مقياس الرسم بيوضح لي قد إيه حجم الظاهرات على الطبيعة. الخريطة لو كان مقياس رسمها صغير هتعرض لي تفاصيل أقل عن المكان وهتغطي مساحة كبيرة وكأني باصص على المكان من طيارة. أما الخريطة لو كان مقياس الرسم بتاعها كبير هتعرض لي تفاصيل أكتر عن المكان وهتغطي مساحة صغيرة وكأني باصص على المكان من بلكونة. لو برسم خريطة وهحط عليها مقياس رسم، يفضل إن أنا أختار مقياس الرسم الخط لأنه بيتغير لما بيتغير حجم ورقة الطباعة سواء كان بالتكبير أو بالتصغير. مقياس الرسم بيوضح النسبة بين الأبعاد على الخريطة وما يقابلها على الطبيعة. لو أنا برسم خريطة ببرنامج جايز، الأحسن إن أنا أرسم الظاهرات وأنا عامل زوم إن على المكان. ليه؟ لأن دوت بيديني الفرصة إن أنا أعرض الجزء اللي أنا رسمت بمقياس الرسم اللي أنا رسمت عليه أو اللي أنا كنت واقف عليه وأنا برسم الظاهرات، أو بمقياس رسم أصغر منه. إزاي؟ عن طريق إن أنا أعمل زوم أوت أو أصغر الخريطة. وبكده نكون وصلنا لنهاية درسنا. لو حد عنده أي استفسار يسيبولي في الكومنتس وهرد عليه. أشوفكم في الدرس اللي جاي.